GG، تبلع عليك. واحد. انا dead، I'm dead، I'm dead، I'm dead. واحد اجى بالروكيتات مع double rocket مع قتلت. كلهم dead، كلهم dead، كلهم dead. تربلني تربل، أوف أوف. Yo yo yo، السلام عليكم يا اخوان، شلون الصحة، الاخبار، الامور، الاحوال؟ رجعنا وياكم بالحلقة الثانية. طبعا بصراحة يعني join ت والشباب قبلي كانوا مجوينين، قلت لهم شباب يعني انا كنت بتصور انه خلص يعني تريدنا، يعني هذا ال base خلص انشال، بس تعجبت انه دخلت على ال server وشفت الشباب يعني بال base الاصلي مالتنا وناقلين ال loot كله وقالوا لي برنامج ما تريدنا، ما تريدنا وال base سليم وهذا ال clan حرفيا ما raid، فراح نستغلها اليوم ونحاول انه نكبر base نا، نحاول انه نسوي سور ثاني وممكن ثالث ونخلي TC ات حول المنطقة على مود نصعب عليهم ال raid. فمهمتنا اليوم شوي راح تكون صعبة، تجميع موارد، هواي امور، fight ات، فخليكم ويانا ونشوف ايش راح يصير. يلا let's go. اريد اكل اكل. نازلين tunnel ات يا شباب؟ آه. يلا قول يا رب. تعالوا كلنا نطلع مع بعض، تعالوا. شباب بس يعني من نزل tunnel واحد يلم ال loot. في 1. ايه لان اذا كلنا يطشر ال loot. يلا كمان. في 1. يلا جو. في 1. اول ما قعدت شيكت ال base وشفت انهم ناقصين components، الشباب ما قصروا وقالوا يابا راح ننزل tunnel ات. قلت لهم ماشي، انا راح اهتم انه اسوي gunpowder واسوي explosive واسوي روكيتات. قلت لهم شباب راح تنزلون وحدكم، ما راح اكون وياكم. ما يحتاج توفان، صاروا ما اخذناها. طبعا كانت مواردنا كثير قليله، والشباب صح نزلت tunnel ات بس ما جابوا هواية components، فقررنا انه نسوي لنا raid، على الاقل يسوي لنا boost للموارد من ناحية ال stone، ال sulfur، ال charcoal، ال metal وال components همين. فقلنا انه نسوي لنا رحله صغيرة بالمني على مود نشوف اي base ممكن انه نريده. stone والله كان loaded بس متريد، امبارح كانوا يلعبوا 5. هذا شو رايكم فيه؟ هذا صغير. يا اخي ما حجر. بس راح يطلع في loot، يعني على الاغلب راح يطلع في loot. ليك هاي القلعة قدامنا برنامج. ايه هذا كان عنده AK برنامج، هذا اونلاين. نسيت. هذا طلع صبراني واخذ مني ال loot كله. AK كان. هاي القلعة. ما ادري يا اخوان، انتم جاهزين على هذا اللي جوانا؟ ايه هو. هذا اللي يمكم، انتم يمكم. ايه نضربه والله، نشوف شو وضعه. يلا مش بدون raid base على السريع ندخل له. إيه، جيب كمية قليله روكيتات. بس القلعة اونلاين مشان تعرفونها. ايه هاي القلعة اللي ورانا اونلاين، ها AK ات. اللي وراهم اونلاين. اي تمام، انا على ما ادخل له اسيل و GG. دبل عليك. تعدينا. ولا لو معك. وينك كيوان اجى اخذك؟ انا عندي base. يلا جاي. اونلاين هدول برنامج. Yep online. هذا ال base الاخضر ايش رايكم بيه؟ احسن. كله برنامج ال base الاخضر. معك ولا؟ واحد يصعد فوق ال roof مالته، واحد اي نطب له bro، نطب له. فوت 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 فوت. ليكو فتح الباب، فتح الباب هذا. حسين حنزلك. هو dead، هو dead. اعطيني طلق طلق AK ما معي شباب، ما جبت معي. انا نزلت عليه والله يا حمادة. 2 minute، 2 minute، 2 minute قدامنا على 300. اريد طلق، اريد طلق. تعال تعال تعال. آه. انا فوق اروح. هاك طلق، هاك طلق. صاحبك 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 ميت فوق. منو بقى فوق منو بقى فوق؟ انا اعرف، انا اعرف. تمام ابقى هيك. هذا نايم، صعبهم نايم بالجو. يلا قلت له انا اربع. مات بالجو بتوقع. خلاص يا شباب رجع رجع. من روكيتات وبعدين بدك 3. هاي واحد نكيتو. ديد هو. تمام. في واحد ثاني، ها، عندنا اثنين. كمل كمل raid، كمل cover raid. cover cover cover، كل شيء ما اريد. اعتقد طبت. Yep. TC. هذا TC. راح اسيل، راح احاول بس اسيل. فن برناوي، دير بالك، بس فن واحد. تمام، cover me. وها هي، حلو، هذا نوعا ما loaded يا اخوان. Nice nice. Cover موجود. Yep. اوه، انا ضيق اللي جوا برنامج. Yep. اول شيء. شباب، من 10 جايكم naked، ها، من 10. ليه؟ هاي شنو؟ نسمي. انا نسمي. برنامج، بدك خشب؟ عندي، بس اريد cover وها هي. شباب، من ال20 كانه full gear. 20. فوق القطار، فوق القطار، لا. لا، ها. لا. انت. هذه هذه. هاي هون، حلوة حلوة. هسه راح نسيل وراح نطب له يا اخوان. ابو الطيار، دير بالكم ينزلوا عليكم. ما عليك. ما أدري، خلاص سيل سيل. سيالة ترى بس موجودين جوا هم. طيب. تمام. حط ابواب، خلينا اول base. اي، جوا ال base هم. حطيت ابواب. تعالوا، واحد يدخل يمي او اثنين، راح اطب لي جوا. انا داخل join هذا. انا طبيت. الباقيين cover برا. خلي الباب مفتوح، خلي الباب مفتوح. بدك بجيب لك. زين، اضرب شوي يمكن. روح طب له حسين. صار قدامك أصلاً. طبلة طبلة طبلة. داخل نار، نعم. شوف البدات اف كيون. من 10 مرة ثانية شباب، ها، كانه هازي و naked. 10. ولا احرقها احرقها احرقها. احرق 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 احرق. واحد dead. تمام، والصخرة اللي على 10 كمان موجود واحد وراها، ها، انتبه. Okay. خمسة يكفي برا. جيب 6 اذا تقدر. انا رأيي جمدك. ذاك البعيد ما لوته. هذا فارغ. هاي نزلت تحت، يمكن نزلت تحت، شوف. Yep. Yep، هم باب. Okay، حلو، هنا المهمة الصعبة. منو يضحي بحاله؟ مين راح يضحي بحاله؟ انا جوا. انا بيجي. وين؟ عندك pack؟ اذا عندك pack طب، ما تدمج bro، ما تدمج. شباب، خليكم مع بعض، ما يبلع هسه shotgun. ها، ما خلصت؟ والله فكرتك خلصت نزلت يا اخي يعني. ما تدمج bro بس. وقف، خليني نطلع، يلا. البرنامج شلون قاعد يضحك علي. ما أدري. خلصت؟ فتحت؟ تعالوا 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 تعالوا، دخلوا تعالوا. يلا. شباب، يا حدا شباب، يضل ماسك فوق فوق، ادخلوا بس. حلو. تعالوا دخلوا تعالوا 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 دخلوا. اوه، شوف طلق، شوف ال MP 5ات، GG. والله حلو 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 حلو. شوف هذا واحد ميت هون اسمه كي 1 مع rocket. هذا bot هذا. بس من هون يعني؟ يلا شباب، نفول ونطلع فورا. مشي. انا من بيطلع. يا. فوق، جيب فوق، stone، جيب فوق، stone. فوق، شباب. بدنا اياه. ميل، حط البراميل تحت. احنا بال open core يا bro. Okay. والله ملي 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 اسلحه، ملي ملي. اخيرا شويه القدر بهذا ال server ابتسم لنا. ولازم يشال الاول، هاي القلعه اللي جنب الكبيره هاي. لا، هاي اخر شيء، ما عندنا القوه. هاي القلعه تحتاج لك 400 rocket اقل شيء، يلا تدخل يا bro. امريكان، انه هاي لازم تنشال هي اذا خايفين حالكم. ثلاث بوكسات. هذولي حرفيا يراد لنا، يعني حرفيا خير الله عالم، يلا ندخل لهم. خلنا نعيد بديك ثلاث كاسات جنب بعض ضلك كفه. احنا نقدر، انا عندي تكتيكات انه نقدر انه شلون نسيطر عليهم شويه شويه. ناخذ اول شيء ال tower مالتهم، بعدين نبني tower ثاني جانبهم، بعدين ناذيهم. ايوه. طبعا هاي حرب TC ات راح تكون. لا، offline وطب عليهم من فوق. ما يصير offline. 14 يصير. واحد. 14 اذا مو اكثر يا bro، فما يصيرون off. خلوه. حاول، لازم نسوي base نفس base هم مشان ما نتريد، يصير صعب كمان عليهم يريدون. Bro، ابني قلاع هنا، هاي المي كله قدامك، ابني قلاع. بعد ما طلعنا بهذا ال raid الناجح. بقت لنا روكتات قليله، فقلنا خلي نريد البيسات الصغيرة اللي حوالين بيسنا. تمام. شلون اطلع مكاني وركب. بيسات ليش هيك كبيرة؟ ما دا افتهم. معاقه. Wait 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 wait، مفتوح ال base يا اخوان، تعال. ما في ناس. هذا فارغ، كل شيء ما عنده. بس لحظة، TC ماكو مو؟ Wait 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 wait، TC ماكو. نسيون جوا يمكن. Yep، TC ماكو. اصبر خليني اضرب ال rocket الاخير هذا. اطلع هني. حصلت اخيرا ما في حد. ما عندي شيء. هاي TC. نزل. عندي molly، عندي molly، عندي molly. مقبولة؟ شنو؟ مقفولة. هاي شنو؟ خش اركض. ما ابي شيء. My God. Let's go، اخذ هذا انا اخذ. عندك rockets؟ عندي بس آه. 11. اضرب rocket. واحد. انا dead. Down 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 down. Dead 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 dead. واحد dead، واحد dead، واحد dead. Okay. رجع. بس heal heal ده حد ماكله. اثنين dead، اثنين dead. ها اثنين dead، nice. Nice. 5 HP معه جايب. اخوان اخوان، اني raider، okay؟ اني راح ادخل، انتم تكفرون، ماكو داعي تدخلون وياي، على شنو تدخلون وياي؟ والله يا برنامج ال fighting احنا انا اللي اريد مساعدة، انا اصيحكم. معه 800 سكراب هذا ال base، ابو ال base. على 320 تقريبا. Where is my يلا شباب، طلعوا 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 طلعوا. مو في عالم، وين عالم؟ يلا let's go. حطيت له. والله ماكو ماكو ماكو. هون هون ورا هذا ال wall، هذا ال wall. حط wall ثاني. اطلعان تخيل على حاله. انا dead شلون؟ Nade. ثاني جاي يلوت حاله. عندي بيت، عندي باب اريد اول واحد يلوت من باب. إيه، رايح. سكر الباب وراك. قدم، ها قدم لعندنا. اتجاه. اتجاه ايش قد؟ 160 170 تقريبا. Okay، تعال وياي يا احمد. من وراي؟ انا. نكت. طلعت head قتلته؟ Down. Nice. واحد ثاني، واحد ثاني قتلني. انا هاي اللي قاعد. بس slow، ها هي slow. لا، لا. تعال شيرو، لوت نفسك bro. جاي. شوف البيت. لا. يا حرام قتل هوكا. انا شباب عشان لكم. اثنين دبليو دبليو كا. كيف والله. هاي TC. I'm dead. Loaded. حط TC، حط TC. آه. سيء. ما ماكو. الله، حسوي روكتات بس اروح عمود، اروح اريده هذا. مال tower مو؟ إي. بالميني. عنده auto turret، عنده auto عنده turret. Turret. عنده توريتات. شنو واحد لك أخوان. منو حد سلم؟ يلا يلا ارجع البيت. يلا الوقت اجى على مود نسوي تيسيات يا اخوان، خلاص. ما شاء الله. من الريد TC تبعنا احنا. تيسيات عادي عادي اريدها. DC هم easy. بيجي بعملوا هون بس raid دغري، هن معمول بس raid ها؟ خلينا. اسوي 8 rocket واطب لل raid base. وفي هاي كمان في هون. طبعا اكو شيء ما ذكرته، لما رحنا offline البارحه اجوا ال clan المقابيلنا وسووا base raid صغير بس ما كملوه، وسووا TC grief علينا. فالخطوه الجايه مالتنا انه لازم نريد ال base raid مالتهم ونريد ال TC grief. عيسى. آه. اعطيني عنوانك ابعث لك مايك خي. ابعت لي. ابعث لك mic headset. بس قبل ما انه نريد ال raid base مالتهم، نريد ال grief TC، قلنا خلينا نسوي اكثر من TC برا على مود ما يرجعون يبنون هاي البناء مره ثانيه. يلا نشيل ال raid base مالتهم هذولي ونرتاح من شرهم ونسيل على نفسنا. Let's go. برناوي. نعم. فوت لهون وقريب من عندك. Bro، اني safe هنا أنا. Bro، هذول تاركين ال excavator شغال ومو موجودين، تعرف ما عندي ليش؟ ثلاث روكيتات bro. ها؟ لانه ما عم ينزل دروبات. لا، drop هسه نزل يلا. جد؟ ايه. هو شنو بالزور تريدون تبنون؟ والله ما تبنون. I'm sorry but there is no raid base allowed to build here. هاي مو TC برناوي. حط wall. راح اركد، انت بس مجرد هنا ابقى، بس اقول لك هسه تخليها okay؟ هات ال TC، هات TC، هات TC. Okay، ال TC قدامي. بعد طلقه راح ينكسر، okay؟ حط على السريع. عم يضربوا روكيتات. كفو. هذول عم يضربوا روكيتات. خليه يقعد هيك بس، خلينا نسير عليه انا. ها، اكو شغله، اكو هنا bag، شيلها bro. انا ليش بلا خوذه؟ وين خوذتي؟ اثنين لابسين heavy. شو اسمه؟ ابنيها هي، ابنيها ابنيها. يلا. يلا يلا، okay، سويها سويها سويها. مناوي مناوي، ما راح تريد ولا بس هيك فوق خمرة وشغلوا ال excavator اشوف هذا. هاي من ورا ال TC ما في. Hit. لا لا بس. روح جيب لي الولات، الجيتات الجيتات. آه، يسعدينا. تم التسوير يا اخوان، تم التسوير. شوف، الا مدرسة يا لك انا مدرسة والله ولا شيء، لا شيء والله، لا تعرف الاسبوع عندك زرع الاسبوع عندك. يسعد دينك. وحتى اثبت لكم انه هم clan noobs، حاولت انه ادخل لهم لل excavator وهم مشغليها وعندهم اكثر من tower حول ال excavator، وبس حبيت اثبت انه هم مجرد عدد كبير لا اكثر ولا اقل. بس فينا نمسكوها يا شباب، نسوي روكيتات حارقة ونروح بالميني ونضرب على السطح روكيتات حارقة وننزل. نقدر يا bro، صبرك علي، يعني انا طبيت لهم جوا. يا noob. كيف؟ يا noob. نوبات يا الله، نوبات نوبات. نوبات يا اخوان، والله نوبات. لو مال بولتيات ترى GG. شايل هذا الثاني همين والله. لك العب واحد بيناتهم، هذا ابو ال tower. بس تخيل انه هالقد ما فرمنا ثلاثة inventory وال backpack مالتنا مليان. نص ساعة فرمنا، نص ساعة، لانه ال tower بتضل نص ساعة. حرفيا تخيل نص ساعة. تضل تفرم ساعتين. GG. كمل، لا تلوتوا كمان. لا. عشان جاي. تفول. هسه راح اروح اساعده، بس خليه. لا، جاي انا. وبعد المضايقات اللي واجهناها من ال tower مال هذا ال clan، طبعا clan هم بالمناسبة كان اسمه سوسو clan. على العموم يا اخوان، ال tower مالتهم كان اكثر tower زاعجنا بشكل كبير كلش، فقررنا انه نبني tower بصف tower هم ونحاول نسوي roof camp على tower هم. راح انزل. ما جبنا cloth، ما جبنا cloth. واحد dead منهم. What? كان معاه shotgun، راح ينزل فوق راسكم. ها شباب، هذا رحت شفت شو معاه. في طيارة. بطل شيرو، لا. لا. واحد full dead برناوي. واحد knock منهم درباوي مناوي. شيرو فيك ترجع تروح حالك. برناوي يطلع ما يطلع صراحة. الله يطيب لك برناوي. عشت bro، عشت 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 عشت. انا بالطريق على الراكع. سؤال برناوي، تعال شوف لك، تعال شوف. شنو؟ تعال شوف المنظر من هون شو بعيد. yep، شفته، عاشت ايدك. وبعد ما ضوقناهم نفس الكاس المر اللي كانوا يشربونا اياه، هسه احنا سيطرنا عليهم. بس ما تخيلنا هذا الموضوع انه يكون بداية النهاية حرفيا لقلعتنا. خليهم يريدون، مو انا ما يريدون، خليهم يريدون. اعطيني طلقة شو اسمه؟ خذ. طلق ال MP 5 الثاني. MP 5 فوق، تعال. اي ماكو roof camp، ماكو roof camp. اي ابقى هيك. اوعى تطلع رجلك، اوعى. اي لا تطلع رجلك، اقصها. والله نزلني ابن الذين. الله اني dead. إيه. هذا واحد جديد، واحد جديد، هذا واحد جديد يا اخوان، هذا cheater، هذا cheater. هذا اسمه طويل مو؟ لا اسمه ينو، هذا جابه واحد cheater، واحد جابه cheater يا اخوان. cheater عمود جاب يشيلنا. الدعم. سبراني اول سبراي، قلت يلا. انا قلت لكم طبيت وياكم برهن اذا ما راح يشغلون cheat. هو وشغله. ال cheater هو. والله العظيم اصلا اول ما شغلنا، اول مرة شغلنا. مين هون naked؟ شيلني شيلني عيسى شيلني. وينك؟ أهو. لعن ام. bro هذا cheater، هذا cheater، هذا جابوا cheater bro، حرفيا جابوا cheater وجوي. هات راس لك. اسمه كمان كلان سوس ولا لا؟ لا. عندنا بولتيات. هو شلون دي يضربني وانا ما دا اقدر اضربه؟ ما دا افتهم. لازم نضرب اثنين. في واحد واحد فوق بش، في وواحد واحد بش، تحت. في واحد اجى باتجاهكم. هذا هو، اثنين صاروا، اثنين جايين ريدو. عن جد؟ yup. يا هلا. يا صحاب بش ال loot حياك. لفوق، صحاب ال loot لفوق، صحاب ال loot لفوق. لا ثواني. صحاب ال loot لفوق. انا راح اطلع لبرا بال shotgun. انا أخضر full لي واحد. dead. هذا cheater، cheater هذا. برنامج برنامج بنعمل لك time. Cheating. cheating. اثنين اجوا باتجاه ال base، راح جاي ريدو شوي. yup. ريدو. yup. cheater. ما معي، مو معي، انا غير الاتش بيات. مو مرندرين من عندنا. برنامج بدك خبر؟ راح يضربون HV. في جاي، واحد جاي. headshot، يمكن dead. sail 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 يا ما bro. معك، ما معك شباب، اخذوا كل ال loot. ماخذين. yep، ابو الروكيتات dead. واحد اجى بالروكيتات مع double rocket مع شقتات. كلهم dead، كلهم dead، كلهم dead. كلهم dead، هيا بس. عندي ال loot، عندي عم يجي ال loot. naked، عم يرجع naked، ضربه. بدي حق TC خشب، حق عم TC. يلوت حاله. هاك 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 هاك، وينك انت؟ اطلع عندنا جوا جوا. هاك. اه قتلني يا زلمه، عم يلوت حاله قدام الباب. يا باب يا باب. نزل. لا، لا، هدول نزل الشباب، نزل. الشباب. بس ما تقدروا انتم هم ما تقدروا تلوتوا. لا لا، الشباب عم يلوتوا، مو هو. كفو كفو، لا لا، هو في واحد اجى double rocket launcher عليكم، اني قتلته. نزلني. sail sail بسرعة. يلا خلص. انت وحدك فوق، انت وحدك، انت وحدك، انا نزلت جوا بالغلط. مين عم ينزل من فوق؟ انا رح احاول اطلع، تمام؟ مش هدوا البيت كله من فوق، هدوا البيت كله من فوق. انا رايده، بلش وراي. rocket، كلهم dead، كلهم dead، كلهم dead. صدق هناك لوتهم، اسحبوا على ال base شباب، اسحبوا على ال base، البيت كله ينزل هذا، بس فيكم تسحبوا على ال base. ما اسحب. وين البوكسات؟ بوكسات، هذه تسوي لنا بوكسات عيسى. اكو هاك. واحد naked جاي. ما عندي حديد. هاك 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 حديد، هاك. طور ال base، طور ال base، طور ال base. لوتوهم لوتوهم. yup. بس واحد يبشرني ويقول لي وصلت فوق. dead، واحد اجى naked قتلته. كفو، اذا تقتلون فوق خلاص نريدهم برنامج. عيسى. حاول انت تمسك فوق. عيسى عيسى عيسى، اصعد فوق بالبولتي اذا تقدر، بس هذا لهيل يا ابو ال roof، تقدر؟ وطور طور الارضيه، طور الارضيه، ترى الارضية 37 حرفيا. okay. واحد full dead يمي. كفو. headshot. واحد يلوت، واحد يلوت، he's dead، he's dead. مات. يمكن. مات مات مات، one dead. فنشو فنشو موكلي. شباب، واحد يمشي. ما عم شوفه، ما عم شوفه، مو مرندر عندي. خليك من خليك هيك خليك احسن. خليك والله. لا تاذيهم انت من هناك. ايه، ما عم يخلي نكدات تجي، هي كثير yup. منيحة. yup، دي يريدون بعد. respawn عندكم؟ ها؟ رسم. انا حدا يطلع عندي شباب، حدا يطلع عندي على السريع، انا فوق. اني dead، اني dead، اني full dead بعد. ما لحق. ثانية وأكون عندكم. راح يوقعون ال base كله، راح يوقعون ال base كله. انا ما معي. اني full dead، اني full dead يا bro. وبعد ما كان ال tower مالتنا مصدر كبير للتهديد على قلعتهم وعلى tower هم، clan هم جابوا cheater على مود يساعدهم. قرروا بالنهاية انه يريدونه ب20 شخص. الله اكبر، مدى لحق. Holy shit يا bro، بالقران ده خاف ابيكلهم. Bro سكروا كل شيء والله انت. الله يطبون loot، ها؟ اكبر. فورا يجون loot. تربلني تربل. اوف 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 اوف. ال AK مالتي راحت. يعني ما زوفيزو ما فيني اسوي شيء، بس والله طلعني ال FPS ما تحمل bro، صار ضربه. واحد full هذا dead. ابن red base. Yep. هو واحد full dead وسبعة بعد، اكو 10. آه! فاتحين ال base. ايه بال base بال base. اي فاتحينه من جوا، هو فتح. اثنين dead. لا لا لا، دا الشاقة، دا الشاقة يا رب العالمين. هلا بدها معجزه لا اطلع منها. هلا واحد على ال roof dead. منو اكو منو بقى دا يدافع وياي؟ منو ابو ال AK؟ بالك بالبيكات هم. بيكات وين مال compound جوا؟ اي كم وال auto turret شنو موضوعها؟ ولا اكو turret ولا اكو شيء. لا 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 لا. هم تحتك برناوي، تحتك. Two dead. اسحب اسحب طلق. Auto turret ضربه bro. واحد dead، انا dead. Oh my. أوه. حرق حارق. One more dead. Auto turrets بربكم شنو الموضوع؟ لا لا والله سوى defend يا bro، سوى defend والله. عادي عادي، ترى كل مرة بتتعود. تعود يا برناوي، برناوي. لك والله حرام تعبنا على ال base. هو زعلوا لما سوينا tower والله، ولا ما كانوا حيريدونا. والله انا زعلان هم على auto turret اللي ما دا تشتغل. انتوا شابكينها تحت السطح. شاطين. yep. غلط. ولكم حتى عندنا بال server بتصير في مشاكل هيك memory وضع، مش كله بس هذا ال update صار في مشاكل. هلا ليش ما يضرب طلق خرب؟ هذول شنو؟ والله اني ما اعرف. والله لا مو يا مالتهم شبيك. لو كل واحد يضرب عليها مخزن توقع. ها كل هاي علينا. الله وقع يا وقعت. شباب. طيب اعمل بس افتح بس بالله عليك برناوي. يا اخي hello. سوي بس يا زلمه. برناوي، انت شفتني كيف عم بنزل؟ ال base وقع من فوق الجو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. جاي اقدر cover. يلا بلعب. يا اخوان GG. والله واحد جاي counter، هلا راح يكفروه بس وقف. كانت ليلة جيدة ولعب جميل. go counter go go. حبايب هاي نهاية ال wipe الحزينة، ما ادري مضحكة، ما ادري شو اقول لكم يا اخوان. يعني ما تقدر تدافع عن هذولي كلهم والله بصراحة. ما ادري شلون اختمها بصراحة. اتمنى استمتعتوا بالحلقة الاولى، اتمنى استمتعتوا بالحلقة الثانية ولو كانت بصراحة حزينة، نهاية حزينة. تعبنا على ال base كلش هواية، بس صار اللي صار وطبونا foundation wipe حرفيا. حبايب اللي جديد على القناة، اتمنى منك like و subscribe و comment حلو مثلك. قناة ال Twitch راح تكون بالوصف، واللي يحب انه ينضم ويانا بقناة ال Discord راح تكون امن بالوصف. وياكم كان برناوي، peace out.